السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أسأل الله جل وعلا أن يتقبل مني ومنكم صالح الأعمال، نسأله جل وعلا أن يصلح منا الظاهر والباطن، وأن يجعل باطننا خيرا من ظاهرنا، ونسأله جل وعلا أن يرزقنا وإياكم الإخلاص في القول والعمل. القدوة من أهم الموضوعات التي ينبغي أن نتنبه عليها، وذلك لأن الإنسان بطبعه فطر على التقليد أو المحاكاة أو الاقتداء، ولذلك أرسل الله تبارك وتعالى الرسل من البشر ليكونوا حجة على البشر وليكونوا قدوة يقتدى بهم. ولذلك أمر عليه الصلاة والسلام بأن يقتدي بالأنبياء، وهو يوحى إليه عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. قال الله جل وعلا: أولئك الذين هدى الله، بعد أن ذكر عددا من الأنبياء قال: أولئك الذين أنعم الله، أولئك الذين هدى الله فبهداهم اقتده، فبهداهم اقتده. وقال لنا: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. فنحن مأمورون أن نقتدي بالنبي صلى الله عليه وسلم، ولا يتحقق الفوز والفلاح إلا بالاقتداء به عليه الصلاة والسلام والسير على طريقه، فمن اقتدى به نجا ومن أعرض عن ذلك هلك. بل نحن كذلك مأمورون في كل ركعة أن ندعو الله أن يهدينا طريق الصراط المستقيم، صراط الذين أنعم الله عليهم. من هم الذين أنعم الله عليهم؟ هم النبيون والصديقون والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. إذن أنت تفوز وتفلح وتنجو بإذن الله تبارك وتعالى إذا سرت على هذا الطريق المستقيم. هي قافلة تسير من آدم عليه الصلاة والسلام إلى آخر هذه الأمة، أمة محمد عليه الصلاة والسلام، يسيرون وفق طريق الإيمان، طريق الاستقامة، طريق الهداية. أسأل الله أن يجعلني وإياكم من المهتدين. من هم القدوات؟ لأنه في زماننا هذا اختلطت على كثير من الناس وخصوصا الشباب القدوات، فأصبحوا يقتدون بمن لا خلاق لهم أو بالتافهين أو الضائعين أو أقل أحوالهم أن يكونوا يعني ليس في الاقتداء بهم أو متابعتهم والسير خلفهم فائدة ونفع، لا في الدنيا ولا في الآخرة، نسأل الله السلامة والعافية. الذين بين الله تبارك وتعالى أنه ينبغي أن يقتدى بهم هم الأنبياء عليهم الصلاة وأتم التسليم، وأولهم وآخرهم وأفضلهم محمد عليه الصلاة والسلام. وهذه طريق الأمة أن تسير وفق هدي النبي صلى الله عليه وسلم. ولذلك كان النبي صلى الله عليه وسلم كان يمثل القرآن بين أصحابه عليه الصلاة والسلام. لما سئلت عائشة عن خلقه قالت: كان خلقه القرآن. ولذلك كانوا يقتدون به ويتأسون به، بل ويتأثرون بفعله أكثر من قوله. تعرفون في غزوة الحديبية لما اصطلح النبي صلى الله عليه وسلم مع المشركين وأمر الصحابة أن يحلقون وأن يتحللون، امتنع الصحابة في بادئ الأمر وتوقفوا عن ذلك. لماذا؟ لأنهم يريدون العمرة، يريدون أداء النسك، فكبر عليهم أن يتركوا ذلك أو أن يتحللوا. فلما النبي صلى الله عليه وسلم استشار زوجته أم سلمة رضي الله عنها وأرضاها وأشارت عليه أن اخرج فاحلق واخلع إحرامك، فلما رأوا النبي صلى الله عليه وسلم يفعل ذلك انطلقوا كلهم يفعلون ما فعله النبي عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. إذن القدوة الحية لها أثر كبير ولا شك. الأبوين وهذا بينه النبي صلى الله عليه وسلم: كل مولود يولد على الفطرة فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه. هذه مهمة كبيرة تقع على الوالدين، ينبغي أن يكونوا قدوة لأبنائهم في
تمسكهم بهذا الدين، في أخلاقهم، في تعاملهم، في أخذهم، في عطائهم، في كل أحوالهم، لينشأ الابن نشأة سوية مستقيمة بإذن الله تبارك وتعالى. العلماء هم أيضا من أولى من يقتدى بهم، لأنهم هم أعرف بالله وأعرف برسول الله وبهذا الدين، فينبغي أن يتمسك بهم ويسار على نهجهم. كيف والله قد استشهد بهم على توحيده، شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم. الصالحون وقبل العلماء الصحابة رضي الله عنهم وأرضاهم والتابعين الذين زكاهم الله وزكاهم رسول الله عليه الصلاة والسلام. فينبغي أن نعيش مع أحوال الصحابة وسيرهم، كما يقول ابن المبارك لما كان يخلو ولا يجالس الناس ويجلس مع سير الصحابة رضي الله عنهم وأرضاهم، لما خاطبوا في ذلك قال إني أجلس مع خير منكم. قالوا من هم؟ قال صحابة رسول الله، كان يقرأ في سيرهم وقال نعم المربي سير الرجال، نعم المربي سير الرجال. يقتدي الإنسان كذلك بالصالحين من هذه الأمة والذين يعايشون وهم كثر والحمد لله. فيه خير في الأمة لا يزال بها خير، وفيه من يتمسك بدين الله، ومن يكون قدوة في عبادته، قدوة في أخلاقه، قدوة في أخذه، في عطائه، في يعني كل أحوال فيه ولله الحمد. هذا موجود وكثير. وليختار الإنسان الصحبة الصالحة، يختار الصحبة الصالحة. من هم الصحبة الصالحة؟ الذين هم أهل عقيدة وأهل صلاة وأهل عبادة وأهل أمر بالمعروف ونهي عن المنكر، وما تجد منهم إلا خير وما تسمع منهم إلا خير. فليكون الإنسان قدوة حسنة لغيره ويقتدي هو بمن هو أفضل منه وأكمل منه. والنبي صلى الله عليه وسلم قال انظروا إلى من هو أفضل منكم في الدين ولا تنظرون له في الدنيا، لأنه أجدر ألا تزدروا نعمة الله. تنظر في دين الله وفيما يقربك من الله إلى من هو أعلى منك. في الدنيا تنظر إلى من هو أقل منك لتحمد الله على ما أنت فيه من خير ومن نعمة، وتكون كذلك أنت قدوة لغيرك. وانظروا إلى هذا الحديث وأختم به، أن من سن سنة حسنة في الإسلام له أجرها وأجر من عمل بها إلى أن تقوم الساعة، ومن سن سنة سيئة في الإسلام فعليه وزرها ووزر من عمل بها إلى أن تقوم الساعة. نسأل الله السلامة والعافية. فاختر لنفسك، إما أن تكون قدوة صالحة ولك الأجر أجر كل من تبعك وكل من تأثر بك وكل من انتفع منك، وإما أن تكون الأخرى. نسأل الله لنا ولكم السلامة. أسأل الله جل وعلا أن يقول لي ولكم في نهاية هذا المجلس انصرفوا مغفور لكم، غفر الله لي ولكم، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.